السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي يرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتل إني أخاف الله رب العالمين عن نَاسٍ رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله افرح بتوبة عبده من احدكم سقط على بعيره وقد اضله في الارض فلا رواه البخاري أو كما قال عليه الصلاة والسلام شكل محبة شتى درود إبراهيم کر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل